السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم سما، معكم عايش. من قناة ميزو سمسمين الشباب. هنلعب لعبة روبلوكس. قبل ما تبدأ متنسوش تشتركوا في القناة وتفعيل زر الجرس وتضغطوا لايك عشان يوصلكوا كل جديد احنا هنعمله. يلا بينا نبدأ. خلاص انا مش عاوز. طيب نكست. طيب ماشي. من دلوقتي بقى نجمع. طبعا الباسكت بتاعنا ما بياخدش يعني 5 حتى الكتير. لا هو 5. يعني ايه وليش مش بياخد 5؟ طبعا احنا اللعبة ديت بتكون عبارة عن جمع الهدوم. تمام، جمع الهدوم ونحطه في غسالة نغسله ونبيعه وناخد فلوس. لو لقينا ذهب او فضة بنبيعه وتدينا فلوس اكتر من الهدوم العادية. خلينا بس نروح دلوقتي نحطه. انا طبعا مع معاذ يعني قبل ما يبقى انا كان بص معاذ فين؟ معاذ اهو. انت اشتريت غسالة تانية؟ انت جنبي يا سما اصلا. انت البرتقاني ده. انت اشتريت غسالة تانية؟ عشان تاخد اكتر يعني مش عاوز. انا مش معايا فلوس. جوهرة في بتاعي يا معاذ بره. بجد بره سوبر. اهي الحمرا دي لازم اخدها. اهي خدت جواهر يا باشا. أنا فين؟ كان في هدوم حمرا كده. شوف الباسكت بتاعي. انت فين؟ بص الباسكت بتاعي منور احمر. عشان ديت اللي المفروض ناخدها. هنروح نغسله وبعد كده نبيعه. طبعا الغسالة كده معفنة احيانا. هبقى بقى نشتري غسالة تانية. هي الغسالة انت جايبها دي بكام يا ماما؟ 25 كوين. انت تشتري غسالة؟ طب والله العظيم. طب استنى. فين؟ طيب اجيب منين؟ انت معاكي كام طيب الاول؟ 53. اجيب منين؟ ده انت ممكن تجيبي ام 50. طب اجيب منين؟ روحي شوفي. بصي ده. فين؟ شوفي منين؟ روحي اطلعي بره. الراجل بقى اللي قدام البيت. ها؟ الراجل اللي قدام البيت. هنروح فاسد طبعا دلوقتي تدينا حاجات كتير. انا برضه ما يجيلي 50 ان شاء الله هجيب ان شاء الله. انا هي فين المفضل دي؟ حد كلهم خدوها. معايا 82 جنيه. 82 يا محظوظة. كنا عامل فيكي حظ. انت بتعملي ايه يا بت؟ والله دي. لا مش بقول للبت اللي جاية عندي دي. سماء اطلعي بره اطلعي بره اطلعي بره اطلعي بره. انا عارفه الراجل اللي بيبيع ده. قدام البيت. هو ده. قدام البيت اللي احنا لا اهو. انا عارفاها بس احنا بنبيع اللعبه دي كتير. هيجي اللي تبيعها؟ اوكي 25 جنيه. لا يا سما جيب ام 50 حلوة احلى من اللي معايا. معايا 32 جنيه ممكن اشتري حاجه ثانيه. اشتري ممكن تشتري ام 25. كده خلاص اشتري. ممكن اشتري واحده ثانيه ب10 بس انا معايا حاجه منها. عقبال بقى ما يتعمل كده ان شاء الله. انا عايزه باخد ده. شكله ده معاكم بالليل. عندي استنى عشان واحد سألني. كنا قبل كده يا بطلع جماعة. من هنا بكام؟ ايه؟ بطلع من هنا بكام؟ اطلع من هنا بكام يا جماعة؟ في على فكرة حاجات هتنزل دهب. بجد والمصحف. في حاجات نزلت دهب يا ابني. فين؟ اهي البت لمت كل الحاجات الدهب. شايف لمت كذا حاجة. البت دي احطهم ازاي بقى؟ ايه؟ انا بكره بجيبهم 50 خلاص معايا كله. ايه ده؟ ايه؟ خلاص اروح اجيب بقى غسالة 50 او اجيب باسكت عشان معيش. انا عايزة بس اجمع كده واشتري بس حاجة. الباسكت بكام؟ في ب10
في ب20 وفي ب25. لا في ب10 وفي ب25 وفي ب50 وكده. انا هشتريهم ابو 50. اوكي. معايا انا 56. معايا مرقات. يا زلمة ما فيش 50 ولا حاجة، في بقى ابو 10 بس وابو 0. في تاني، لا في تاني. هو 10 ابو 10 بس. في حاجة تانية بقى. هو ابو 10 بقى كده، هو ابو 5 وابو 150 و150. واللي في حاجة تانية. طبعا شباب اللعبة دي مسلية قوي قوي، مسلية زي التانية اللي احنا لعبناها، يعني مسلية قوي قوي. ايه حلوة أوي اللعبة. قوي. تقييمكم للعبة، تقييمك للعبة ايه؟ كام؟ 10/10. وتقييم اللعبة دي 1,000,000/1,000,000. والله بجد حلوة قوي قوي. ومعايا باسكت، اجيبه ازاي بقى؟ عربية جاية. فيها ايه بقى؟ العربية دي بيبقى فيها دولة حظ خير. لا فيها، في ناس جايين. بدون فضي. جولد. أنا لميت كل فضي. في بنت لمت جولد. الناس لاقيين. يا رب. انا ممكن اجمع 10 سبت هدوم. بس بجمع اهو واروح اشتري سبت. بجمع بص كده معايا 60 جنيه. شاطرة. معايا بجمع 150 واروح اشتري. شوف ال 150 ده يشيل قد ايه؟ والله ما اعرف، مش بيقول يعني. ده بيقول المكان المطبوع على الارض ده. وريني فين. ايه ده؟ انت ممكن تاخدي منه. انا اللي خدته. انا اللي خدته. يا محظوظة معاكي غسالة. انا؟ بتنجز بجد. معايا 70 جنيه. بجمع 150 عشان اجيب باسكت بول. البيت دي تلاقيه ملقم قوي. بتستنى العربية لما تيجي وتروح تاخد منها. عايزة رخمة. انا معايا 85. معايا 85. وانا معايا 87. حلوة اللعبة قوي صح؟ انصحك تقول له يروح يلعبها مع صديق معذب. معذب، كنت اقول صديق معذب. معايا 107. لا انا لسه هشوف كده. كمان ينفع اخد لي واحدة؟ سما تعالي عندي كده. تعالي عندي. استني، تعالي اوفي. عاوزين اجمع عشان اروح اجيب حاجات. انا عاوزين عربية. جولد اهو. فضي وجولد.
خدت فضي 2. معذب. في حاجات جميلة قوي. في تقييم يا جماعة. ها؟ اللعبة دي جميلة جدا. تقييم اللعبة 20/20. معايا 121. بص الغسالة بتاعتها. أكبر غسالة موجودة في دي بتاخد كام دي؟ مش عارف. استنى اروح اسألك عليها. استنى دي اكس لارج. اكس والله العظيم ما انا عظيم. تمام. اللعبة دي حلوة اوي. بتاخد 48 هدوم. قولي والله. والمصر 48. ده احنا كده ايه بي